هنا ما في شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. في أحد فوق؟ بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن يا جماعة، والله هذه الخشبة كانت هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. في أحد هنا؟ شوف جدوف باب، خشبة ترمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محبيني، وصلت الموقع، بس الطاقة هذه اللي على اليسار هنا شايفينها مشكلة والله. فهذا البيت. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت عليك الله. دعواتكم معانا حبايبي، حتشوفوا أحلى مغامرة إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. في أحد هنا؟ شايفين كيف الخرابة؟ هذه البيوت المهجورة زي كذا، والله مشكلة. في أحد هنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا ما في شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. في أحد فوق؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. في أحد؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. إذا في أحد؟ ها؟ لا صوت بوري هذا ولا صوت السيارات. بسم الله الرحمن الرحيم. المشكلة في دعسات رجول بس قديمة شكلها. في أحد هنا؟ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. على قول المغامر خرشة يقول، والله ما أعرف إيش هي الخرشة دي. بسم الله الرحمن الرحيم. بس عشان الجيران ما نبغاهم إيش. بسم الله الرحمن الرحيم. في أحد هنا؟ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. مين هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نطلع الدور الثاني نشوف ايش فيه. ترى الصوت الأول صوت هواء، يعني ما خاب ظني والله. بسم الله الرحمن الرحيم. مين في هنا؟ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. طب خلينا نطلع الدور هذا، يعني تسمح لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.
هذه شكلها صوت حمام. البيت كله مليان حمام ترى. والله ما ادري شو متردد على هذا الدور. اعوذ بالله من الشيطان. اللي فيه الاصوات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر. بسم الله الرحمن الرحيم. برضو الصوت ترى تحت يا جماعة. إلا بدي أنزل تحت أبى أشغل مسمار. ما أدري سامر إيش. بسم الله. والله التخبيط هذا شوف والرقع قاعد ترمي. والله ما علي. لما تمسك معايا ترى مع وناسة حتمسك غلط. ما تعرفوا وناسة ترى. إيش رأيكم؟ يلا أبغى أصور فيديو سامري في الدور هذا اللي طلع فيه الصوت. لازم. شايفين؟ أبى أشغل مسمار. ما أدري سامري. أنا ما عمري جربت. الصوت هذا من هذه الغرفة. شوف أنا قلت لك أصوات ما تهمني. بسم الله الرحمن الرحيم. أفكر أحد من الجيران هناك يطالع. وينكم؟ أبغى أشوف أنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. يا جماعة والله هذه الخشبة كانت هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. في أحد هنا؟ شوف جدوف باب، خشبة، ترمي حجر. إذا ودك سيلفي بس ناخذ صورة مع بعضنا. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الله صراحة يا جماعة هذه خشبة والله. وأنا ترى معلق يجيني واحد. بس هذه الخشبة ايش جاب أمها هنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات. في أحد هنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات. ترى أنا خارج شمالة. والله صوت هذا شيء يفجع. الحين ما في من هنا مخرج. والله هذا كله شجر بنحوه. بسم الله الرحمن الرحيم. مشكلة الجيران والله هنا بسنسرة. والله ما أدري. ما في شيء يا جماعة. وهذه الخشبة الظاهر إنها كانت على طرف شو اسمه ضيعت والله على طرف الدرجة. فشكلها اتزحلقت حاجة زي كذا مع الهواء. الحمد لله ما في نمر طيبة حلوة. لو شفتوا شيء ولا أي حاجة ترى الخاص مفتوح. عرفتوا؟